السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. سلام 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 خوتي، صباحكم بالخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. اي سلام سلام خوتي، اليوم رانا عند la famille غاوي مع l'équipe سينا تاعي toujours. صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. اي سلام سلام خوتي، ربي يحفظكم خوتي ان شاء الله والبركة ان شاء الله. la famille غاوي. اي صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. سلام سلام سلام. اريد حرك لي، حرك زلة شوية، ما الله يحفظك. اي صباحكم بالخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. عندنا ان شاء الله اليوم عشانا خفيف ظريف، عامر شربه بربوشه سلاطه. خلصوا العشاء تاعنا ان شاء الله، عندنا préparation في الدوم. حط لنا ثاني préparation العشية ان شاء الله نروح بريباروها. المهم خوتي راح يكون عشانا خفيف ظريف كي العادة. عندنا شربه بربوشه سلاطه اليوم عامر عند famille غاوي، ربي هاني ان شاء الله اختنا العروس. خويا مصطفى c'est-à-dire احلى مصطفى في العالم. شوف من دارك القناة الوعره تاع اليوتيوب. هاي الشاف شيله شيله، هاي ربي يحفظكم خوتي ان شاء الله بالبركة ان شاء الله على اختنا العروس. احلى manager c'est-à-dire مصطفى اوريشي، ربي يحفظك حبيبي. قلنا خوتي اليوم ان شاء الله راح يكون عشاء خفيف ظريف مع l'équipe الزينة تاعي. نخلصوا العشاء تاعنا، عندنا préparation ان شاء الله جوية 5 على 5 ان شاء الله في الدوم. نكملوا ان شاء الله العرس تاعنا تاع البارح في 2 jours. ربي يقدرنا ان شاء الله، ربي يوفقنا وتوجد مع l'équipe الزينة. انا رقدت خوتي 3 سوايع، ما رقدنا، ربي يوفقنا ان شاء الله، رانا les fatigués. فارس ناس توكرت خويا ربي يحفظك. حلويات العصرية مراد مراد، شوف من دارك القناة الواعره تاع الواعره تاع اليوتيوب. ربي يحفظكم خوتي ان شاء الله بالبركة ان شاء الله. اختنا عروس la famille غاوي، عشاء الدوم، ربي يحفظك ناس، ربي يحفظكم ان شاء الله. كلنا ايه ربي يحفظكم ان شاء الله وبالبركه ان شاء الله على اختنا العروس، ربي يهنيها ان شاء الله. la famille غاوي، احلى الرئيس تاعنا السي عباس قريشي. كي نقولوا عباس قريشي نقولوا الناس الخير. تحياتنا ناس بسكره، ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي ان شاء الله يهني اختنا العروس la famille غاوي. بالبركة ان شاء الله على اختنا العروس. ان شاء الله يكون اليوم عشان خفيف ظريف كالعادة. شيله شيله توبه توبه، ربي يحفظكم ان شاء الله خالتي. شفت عباس والله غير بدا يتخص في روحه صح، وحاسي يولي صاحبي. مصطفى تاك مع حاسي يولي صاحبي. ايا خاوتي ربي يحفظكم ان شاء الله. راح ان شاء الله قلنا عشاء خفيف ظريف. نور برايجي خويا ربي يحفظك. لقمان ألمي ربي يعاونك، ميرسي خويا ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه صار ضيفات حنين شيله شيله، رانا معرضين. اهلا وسهلا بكم خاوتي بالبركة ان شاء الله على اختنا العروس، ربي يهنيها، ربي يقدرنا، ربي يوفقنا. toujours الاناقة الابداع مع سمير الشيخ و l'équipe الزينة. عبيده خويا ربي يحفظك. اولادي سيري سعادة مسك الختام، ربي يحفظك. امل امل الله يبارك، مفحفحه بالنقا، ربي يحفظك. سمير كاش عرس يسحق ضياف، عرس يسحق الاخر، يسحق البارفا يعقوب خويا. المعرسين يسحقوا البارفا ما يسحقوش الضياف اخويا. سميرة بن عيد وين جاية هاد la salle؟ صباح الخير ربي يحفظكم ان شاء الله. راك بحان تقول انت اللي كنت غنية ولا غير انا عيان يا خوتي، بالك ما رقدناش مرة تسويع رقاد. ربي يعينك الشاف، ربي يوفقك خويا سمير، ربي يحفظك اختي، ربي يحفظك. وين مسك الختام، ربي يحفظك اختي. rose blanche. وخوتي ربي يحفظكم ان شاء الله، ودمتم اوفياء للصفحه. سمير الشاف يحييكم، الى الملتقى العشية ان شاء الله خاوتي، live واحد اخر.